السلام عليكم الاخوان. المهم حنا غادي ل Target نتقداو. اليوم الجمعه، جينا نتقداو انا والمدام ديالي. جينا نتقداو انا والمدام ديالي هنا في Target. المهم كنظن ان الجميع كيعرف Target، supermarché هنا في امريكا. جينا نتقداو شي حوايج و غادي نرجعو للدار. المهم ندخل داخل ونعاود نصور لكم. حنا غادي ندخلو لداخل دابا. المهم هنايا غادي ناخدو وحده. You want this؟ هنايا كاينه بلاصة الحوايج، ولكن غادي نمشيو لداخل نتقداو بلاصة الماكله. هنا كاينه بلاصة الماكياج ديال العيالات، الروايح وداكشي. هيا جيت باش نشوف شي ريحه لقيتها زوينة هنا في Target. Normalement هنا الروايح دايرين شويه. المهم كما كتشوفوا معايا الثمن، واخا ماشي غاليين بزاف، ولكن كاينين شي روايح زعما زوينين. هنا جينا باش اليوم خاوي حيت اليوم الجمعة ما كيجيوش الناس بزاف، mais غدا الحد، غدا السبت يا ربي. المهم ال week-end كيكون عامر شوية، مع الجمعة هنايا كيكونوا الناس مازال خدامين. المهم الناس اللي باغيين يجيو لامريكا، هاد البلاصة هي اللي زعما كيخدموا فيها الناس اللي يلاه كيجيو لامريكا، فهمتي؟ كيكونوا زعما طالبين الناس بزاف وماشي صعيب انك تخدم فيها، فهمتي؟ ما كيطلبوش بزاف ديال l'expérience، فهمتي؟ المهم تكون كدوي ب l'anglais شوية، تكون كتعامل مع الناس مزيان وتهضر معاهم مزيان يخدموك. ما الصراحة ما قلبتش فيها، انا خدام خدمة اخرى ما خدمتش. كما قلت لكم هنا Target هي زعما اول بلاصة يمكن لكم تخدموا فيها لا جيتو هنايا لامريكا. هنا كاين الدلاح، المهم دايرين ليه ما عرفتش الصراحة شحال دايرين ليه. المهم كتعبرها وكتعطيك الثمن. كما قلت لكم هنا Target اول بلاصة يمكن لكم تخدموا فيها، زعما بلاصة ساهله اللي يقبلوكم بلا expérience، بلا سميتو، زعما بلا ما تقلبوا على شي بلاصة صعيبة، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الاخوان. المهم حنا وصلنا هنايا بلاصة الماكلة وبلاصه الخضرة والفاكهه وداكشي راكم عارفين. هما الاثمنه هنايا دايرين شوية، طالعين شوية، c'est normal، زعما انا راكم عارفين امريكا شوية غالية، ماشي بحال الاثمنه اللي حنا متعودين عليها في المغرب. المغرب الصراحة ما كاين ما احسن منه. امريكا زوينة وكل شيء، ولكن بالنسبة للاثمنه ديال الماكلة شوية طالعين كل بلاصة وطريقتها كما كيقولوا. Let's go. So this is Target, right? This is Target, yes. Can you say something about Target? Any? There's a lot of Targets. The headquarters for Target, the main office building is in Minnesota, in Minneapolis. And so we have a lot of Targets in Minnesota. Some of them are super Targets, which have groceries and all the other stuff, and some of them that just have the other stuff with no groceries or very little groceries. So it depends on the location, but there's a lot of different locations. Some are a lot bigger than others. And they have their own name brand products too, which are cheaper than original stuff. Okay, شكرا. Can you say something in Arabic? شكرا. No, something else. بزاف. Oh. That's all. كنبغيكم بزاف. Here is like Yakult. You want two or three? Two, we have one at home, right? بالنسبة لواحد الحاجة لقيتها هنايا، بالنسبة للناس اللي عندهم الخسران ولا القولون العصبي ولا جرثومة المعدة، ننصحكم بهاد الكيفير هذا. هذا بالضبط، هذا فيما لقيتوه شريوه واستعملوه. هنا كاينين ال spices، العطرية. المهم اي حاجة بغيتيها كتلقاها هنايا في Target. هنايا بلاصة الكافي، كتعجبني هاد ستاربكس هادي بالضبط. Okay اخوان، انا كنقلب على شي زيت العود مزيانة، mais كاينه هادي كناخدها، هادي غالية شوية، دايرة 18.49 دولار، هادي هي اللي كناخدو. المهم زوينة، والاخرين كلهم تقريبا جربتهم فاش يلاه جيت هنايا، ولكن الوحيدة اللي كتعجبني هي هادي اللي كناخد. What? Nothing. Just say it. Coca-Cola. كدير فيها barbecue، like اكثرية في الصيف هنايا كيديروها بزاف. All sorts of barbecue stuff. Yeah. Is it for you or for her? That's all. Hold on. انا كاينين بلاصة ديال الدراري الصغار هنا، الكروسات ديالهم هادي اللي عندك توام. Yeah, it's a lot expensive. شوفوا معايا هادي شحال صغيرة، هادي تقريبا 349.99 دولار، 350 دولار. نشارك معكم هاد الصبيبيت هذا، كي جاكم؟ عجبني كيبان cute، صغيور cute، قلت نصورو ليكم. 250 درهم. المهم الاخوان، حنا دابا خدينا داكشي اللي بغينا من Target وغادي للدار، غادي راجعين للدار.